train وجه الحرادة. نتمنى كلكم تكونوا بخير. اليوم جينا ندوي في الالبوم الرابع ديال الفردة اللي غيخرج ان شاء الله، اللي غيكون شي حاجة مزيكا بالجد. هاد العام عامكم الحرادة، خص تحكموها. الفردة مزيكا واخا غابر، انا نجي نقول لكم دابا فين غابر وشنو واقع وشنو هو الالبوم الجاي وبزاف تاع الحوايج. داكشي اللي عرفت غنجي غنقول لكم في هذا الفيديو. ما تخافوش، غتمسكوا قبل رمضان، حيت الناس بزاف كيقولوا بلي الالبوم مورا رمضان، الالبوم مورا رمضان. بصح الالبوم ما غيتلاح حتى لورا رمضان، حيت الا لاحو دابا غير نساو بلي كتبغيو الفرده ولا شي حاجة. الا لاح الالبوم دابا ما غيتسمع ليه، ولكن فاش غيقرب رمضان ما غيتسمعش ليه، وهادشي ماشي في مصلحته. وال fans الحقيقيين ديال الفرده فهمتي غيعرفوا هادشي، حيت فايت طرا في الالبوم اللي قبل اللي هو كاغولي، فايت طرا هادشي، وفايت صلحوا الفرده باش صلحوا دار لينا تراكات قبل رمضان، كيف ما غيدير حتى دابا غيدير لينا تراكات قبل رمضان، وغتمسكوا العشران قبل رمضان، ما تخافوا والو. ومهم غنوريكم واحد جوج تراكات ولا ثلاثة تراكات غنديرو review عليهم كاملين اللي كاينين في الالبوم ديال الفرده. راه فيهم غير morceau morceau morceau، غنديرو review عليهم وغنحللوهم وغنشوفوا واش مزكين بالجهد ولا مزكينش. هاد التراكات بثلاثة كاينين في الالبوم. مهم الالبوم غيكون ان شاء الله ورا رمضان، ورا رمضان السوق، فهمتي شي حاجة exacte، حيت ما يمكنش يلوحو دابا ما غيتسمعش ليه بزاف، وما ما عمر شي rappeur اصلا لاح قبل رمضان البوم. كنقول لك ماشي disque، غيلوح لينا disque قبل رمضان، غيمزكنا قبل رمضان، غيلوح لينا disque كيف ما دار في الالبوم اللي قبل، كيف ما تلاح كبرنا رجال ما عندناش ما خصناش. ما خصناش كيسحب لهم عندي موكا في خناشي نهار مرات تعرف تربي اللي كيشافي. المهم اجي نمزكو دوك ثلاثة المورسوات اللي كل morceau من track من الالبوم الجاي ديال الفردة، اجي نتمسكو لكل واحد. كوني دابا شفتونا راه باقي فردة شوية وجنون. انا هو حدايا mes potos كترو هنايا كلشي صافي، واحد ولا صافا بوطو فيك تدخل غتفو جي كريدي no mon ami give me mon ami فوتني وخليني في عالمي. track مزك واخا مازال ما كامل في ميكساج وهذا، و track مزك. ندوزو لل track اللي تابعو. هاد ال track بلا ما نحتاج ندوي عليه، ما عرفت علاش فكرني في ال track ديال الفردة. نوصيك نوصيك ما ديرش الثقة. احسن حاجة فاش كيرابي الفردة هي فاش كينصح بنادم، كينصحو بواحد الطريقة اللي صراحة كيعجبني كيفاش كينصح بنادم وكيبغي بنادم يزيد للقدام. ندوزو لل track الثالث. حسي بعذابي قولي لي قولي لي قولي لي قولي. عيش ام وفرقع كلشي، عيش راسك ونسى كلشي. شوف كان نهار تحتي en panne، شكون اللي كيبقى وشكون اللي كيمشي، شكون اللي كيبقى وشكون اللي كيمشي. ناري حتى هاد ال track فكرني في ماجولي. عقلوا على هادشي، هاد ال track غيطلع ترند في انستغرام في تيك توك في هادشي plan. كتحسي بعدا قولي لي، انا متاكد بلي هذا يكون track ممسك بالجهد. نتمنى تكون خليت واحد like واحد abonné ونتسناو الفردة، وانا متاكد وحكموا عليا ولا ديروا لي عجبكم، متاكد الفردة غيلوح لكم disque قبل رمضان وغيمزك. راه قبل ما يخرج كاغولي فاش جا اعتذر وقال لكم الفردة سمحوا لي حيت ما غنخرج كاغولي وحيت ما غيتصنتش ليه بزاف حيت قريب رمضان وهذا، لاح 5 تراكات EP بحال قلتي لاح لك EP قال لك سمح لي. كنحترم هاد السيد بزاف وشكرا لو وصلتي حتى لهنا ويتشوب عليك.